اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاك الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنكمل موضوعاتنا في النيورولوجي، والجزء الثاني في موضوع سباينال كورد كومبريشن. هنتكلم عن الانتراميدالاري ليشنز. اخدنا المره اللي فاتت الاكستراميدالاري اللي هي ضغطه من بره زي ديسك، زي تيومر ضاغط، او تي بي في السباين، او اليوكيميك ديبوزيتس الى اخره. وهناخد المره دي حاجه من السنتر، هي انتراميدالاري من جوه هنا هو الطلعه. فهنشوف هي هنا اهوت اول حاجه الكوزس بتاعتها. هو احنا ادي افكركم ده الاكسترا ميدالري الصوره، وده الانترا ميدالري حاجه من جوه. ده الانترا ميدالري كومبريشن اوف ذا سباينال كورد كان اوكير في كونديشنز مشهوره بعينيها زي السرينجومايليا اللي هي سيستيك دايلاتيشن بيحصل في السباينال كورد هنا اهوت، او سنترال تيومرز طالعه في الحته دي من السباينال كورد نفسه. ربنا ينجي الجميع، اللي زي ابندايموما اند جلايوما في السباينال كورد نفسه تطلع من النص هنا اهو. فانا يوم ما الاقي فيتشرز اوف انتراميدالاري كومبريشن مخي بيروح على السرينجومايليا او انتراميدالاري تيومر زي ابندايموما او جلايوما طالعه من الكورد، غير خالص قصه الاكستراميدالاري بقى اللي هي اليوكيميا، ماس تيومر، ديسك ضاغط الى اخره. ده موضوع تاني خالص. لكن هنا هو دي غالبا سرينجومايليا او ابندايموما وجلايوما اللي تعمل الانترا ميدالري كومبريشن. عندي هنا لو انا ابص على الحاله دي، هو اشهر حاجه لو تفتكروا كان اللي فيه في السنتر هنا الكروسنج فايبرز بتاع السباينو ثالاميك تراك جايه كده اهوت من الناحيه دي وتروح طالعه هنا هو اللي هي البين والتمبريتشر. البين جايين سباينو ويكروس ويطلع الناحيه الثانيه. فحينما يحدث ليجن في المنطقه دي سنترال، اول حاجه يضربها السوبرفيشال سنسيشنز. تلاقي العين ده فقد السوبرفيشال سنسيشنز، والديب سنسيشنز لسه بريزيرفد. فدي بيسموها ديسوشيتيف سنسوري لوس. ان انا دي من اشهر حاجات ان العيان فاقد السوبرفيشال سنسيشنز والديب سنسيشنز بريزيرفد. السنس اوف بوزيشنز، السنس اوف موفمنت، ماسل سنس، فايبريشن سنس موجودين، لكن البين والتمبريتشر مختفيين. يوم ما الاقي الديسوشيشن ده غالبا حاجه في السنتر هنا اهوت ضربه لي السوبرفيشال سنسيشنز اللي هي بتكروس في السنتر هنا اهوت. كل واحده بتكروس تطلع الناحيه الثانيه، وسايبه شويه لسه في المرحله دي الديب سنسيشن. فايرلي هيبقى ديسوشيتيف سنسوري لوس. في حاجتين كمان وانا عاوز اقولهم بس بعد شويه شرح، اللي هو انا بس بفكركم بان السنسوري فايبرز جايه من تحت السوبرفيشال اللي هي البين والتمبريتشر، فلازم السكرال فايبرز تيجي كده وتكروس تطلع بعيده قوي بقى. ليه؟ عشان تسيب مكان تتاخر اللي جنبها. يجي اللمبر، بصوا على الرسمه، ويجي بعدها الثوراسيك يدخل اهو يلاقي مكان كله يتاخر لحد ما تيجي السيرفايكال. ففي السنسيشنز هي عكس الموتور، تلاقي السكرال فايبرز بره خالص خالص، او اكتر حاجه جوه السيرفايكال. فلو في انتراميدالاري ليجن هنا اهوت وبيضرب، هيضرب مين الاول؟ السيرفايكال، صح ولا لا؟ اهي السيرفايكال اكتر حاجه. ما احنا قلنا في السنسيشن جايه من تحت بتتاخر، يطلع السكرال اهو وراه اللمبر، وراه الثوراسيك، وراه السيرفايكال. فاكتر حاجه ميديال هتكون السيرفايكال، اكتر حاجه اترال السكرال. فيوم ما عندي انتراميدالاري ليجن هيضرب في الناحيتين السيرفايكال الاول. فتبص تلاقي ضارب لي فاقد السنسيشن هنا اهوت، فتبقى جاكيت سنسوري لوس. وبعد كده يضغط على الثوراسيك واللمبر يحصل فتلاقي السنسوري لوس في كل حته، بس سايب المنطقه السكرال دي للاخر خالص. لان زي ما شايفين اكتر حاجه لاترال ده في السنسيشنز. فانا عندي لما اشوف الاعراض بتاع الراجل ده هلاقيها جاكيت سنسوري لوس وديسوشيتيف، بيبقى في زي ما شرحنا اللوس اوف بين وتمبريتشر بريزيرفد ديب سنسيشنز، وبتبقى غالبا في سيكرال سبير من حيث السنسيشنز. والعكس تماما لما نيجي على الموتور اكتيفيتي. الموتور اكتيفيتي العكس، دي جايه من فوق الموتور فايبرز بتاعها، فجايه اول حاجه السيرفايكال تاخد جنب، يليها الثوراسيك العكس، بص عليها الثوراسيك، وبعدين يليها اللمبر، يليها السكر. فالسيرفايكال دي لازم تترمي بره عشان تدي تتاخر، يعني اللي جنبها تيجي بعدها نازله من فوق، هي مش طالعه من تحت. فهنا اهوت بتبص تلاقي السيرفايكال بره واكتر حاجه جوه السكرال. فلو عندي انتراميدالاري ليجن اهوت هيروح ضارب لي السكرال فايبرز في الناحيتين. في آن الوقت تبص تلاقي early bladder disturbance معاها، عكس مين الاكسترا ميدالاري ليجن.
اللي كان بيبقى من بره هنا اهوت، تبص تلاقي اخر حاجه متاخده السكرال اللي هي بالنسبه للموتور، فتلاقي ليت بلادر ديستربنس. لكن الانتراميدالري على طول تضرب لي البلادر. الحاجه اللي تضرب لي البلادر كموتور فانكشن من الاول افكر على طول في احتمالات ايه؟ الانتراميدالري ليجن ضارب لي ايه؟ السكرال فايبرز من البدايه، ففي ايرلي بلادر ايه؟ ديستربنس. الام ار اي اوف ذا سباين هو الجولد ستاندرد في الموضوع، وادي صوره ام ار اي جميله جدا، حاجه يعني مش معقوله الدقه بتاعتها الام ار اي، يعني حاجه لا يمكن تصورها. جايبين شايفين تيومر ماس في الحته دي ازاي؟ حاجه ضغطه مضيعه الكورد للاسف ايه خالص. السي تي مايلوجرافي از ان الترناتيف تيست لو الام ار اي ممنوع، ولكن الام ار اي هو الجولد ستاندرد في تشخيص ايه هذه الحالات. كتريتمنت طبعا ريفير تو نيوروسيرجن، اهم حاجه ان احنا نشخصها بدري انف، ان احنا نلاقي ديسوشيتيف سنسوري لوس، في سيكرال سبيرفيس سنسيشنز، في ايرلي بلادر ديستربنس. الثلاثه دول يساوي انتراميدالري ليجن ويخلوني افكر ايه؟ ان انا على طول لازم ايه؟ احول العيان ايه؟ لنيورو ايه سيرجن. والى اللقاء مع موضوعات اخرى جديده باذن الله.